أهلا ومرحبا بكم أصدقائي في برنامجكم الجديد ألف باء تأمل. حلقتنا اليوم هي أول حلقة من البرنامج، وهي بعنوان تاريخ التأمل. عرف التأمل قديما منذ آلاف السنين بين مختلف الشعوب، حيث كانت بدايته عبارة عن ممارسة مقدسة وجزءًا عميقًا وأساسيًا من الديانات والطقوس السماوية والماورائية المقدسة، ووسيلة روحانية بحتة. إلا أنه حديثًا أثبتت تأثيراته المدهشة وفوائده الكبيرة على كل من العقل والجسد، مما جعل العديد من الدراسات والتجارب تختص بدراسته علمياً. أضحت عملية التأمل شعبية على نطاق واسع، حيث يمارسها أكثر من 18 مليون شخص في الولايات المتحدة الأمريكية، وانتشرت في جميع أنحاء العالم على اختلاف الثقافات والديانات. واستخدمتها الشركات الرائدة مثل جوجل وسيلسفورس وجولدمان ساكس كممارسات أساسية في مكان العمل، كما تم دمجها في المناهج الدراسية في العديد من الكليات والمدارس لمساعدة الطلاب على تحسين مدى انتباههم وتركيزهم وتقوية الذاكرة لديهم. والعجيب في الأمر أن كل من يتأمل ولو لمرة في حياته يجد نفسه مشدوداً له بشكل غريب، وتبقى ذاكرته تحتفظ بتلك التجربة على أنها فريدة من نوعها وتلح عليه لتكرارها طوال الوقت. ترى لذلك علاقة بأصل الإنسان، أو هو الطريق إلى العودة إلى ذواتنا؟ يقول الدالاي لاما، وهو قديس زعيم البوذية في تبت: التأمل هو الحالة الطبيعية لوعيك. إنها طريقة لتدريب العقل على تحقيق حالة من الهدوء العقلي والعاطفي، ويتم ذلك باستخدام تقنيات التأمل المختلفة. كل هذا أصدقائي يجعلنا نبحث ونتعمق أكثر فأكثر في التأمل لنكتشف أسراره، والتي تجعل منه على هذا القدر الهائل من الأهمية والفائدة. متى بدأ التأمل؟ هناك تاريخ مكتوب عن التأمل في التقاليد الهندوسية للفيدانتيزم، والذي يعود تاريخها إلى حوالي 1500 سنة قبل الميلاد، ولكن تم تطويرها قبل ذلك بقرون عديدة. في الحقيقة من غير المعروف بالضبط متى بدأ التأمل، حيث لا يوجد دليل مكتوب، ولكن يعتقد أنه بدأ كممارسة جلية منذ حوالي 5000 سنة، وقد يكون بدأ تماماً مع بداية تواجد البشر أصلاً، حيث وجدت رسومات وحفريات تدل على ذلك. بين 500 و 600 سنة قبل الميلاد مارس الصينيون التأمل تحت اسم الطاوية والهند البوذية، كما تأثرت بها المدرسة الهندوسية الفانداتا، حيث يعتبر بوذا من أشهر أعلام التأمل في الهند، حيث انتشرت تعاليمه في كل أنحاء العالم حالياً. بعد بضع مئات السنين تم كتابة فلسفة التأمل واليوغا وكيفية عيش حياة أكثر روحية في الكتاب المقدس باغافاد جيتا في الهندوسية. كما كتب بانتاجالي، والذي يعتبر الأب الروحي لليوغا سوترا، عام 400 ميلادية، حيث أدرج تأمل ديانا كواحدة من الخطوات التسع لليوغا. جاء التأمل إلى الغرب في 20 قبل الميلاد، عندما كتب فيلو الإسكندرية عن التمارين الروحية التي تضمنت تركيز العقل. أما في القرن الثالث طور الفيلسوف بلوتينوس تقنيات التأمل، رغم أن القليل ممن اتبعوها آنذاك.
هناك أدلة أيضاً على أن الممارسات التأملية قد أجريت في الديانات اليهودية خلال العصر البرونزي، وأن هناك دلائل على ذلك في الكتاب المقدس العبري، حيث شملت ممارساته أساليب مختلفة. ومع نمو البوذية في الشرق، ازداد التأمل خاصة في اليابان عندما اكتشف الراهب الياباني دوشو الزين لدى زيارته للصين عام 653، وقدم ممارسة التأمل إلى اليابان عند عودته، وافتتح أول قاعة للتأمل، مما أدى إلى تطور ممارسة التأمل باليابان بشكل كبير من القرن الثامن ميلادي فصاعداً. سنة 1227 كتب الراهب الياباني دوجن تعليمات زانزان، وهو شكل من أشكال التأمل الجالس الذي تمارسه بوذية الزين. أما المسلمون فلقد كان التأمل جانباً هاماً في التصوف الإسلامي الذي مارسه المسلمون في القرن الثاني عشر. وفي المسيحية يمكن إرجاع التأمل إلى الفترة البيزنطية، حيث مارسه المسيحيون للصلاة ودراسة الثورات وتكرار الكلمات المقدسة. بينما نجد على جبل آثوس في اليونان تم تقديم التأمل بين القرنين العاشر والرابع عشر. جاء التأمل إلى الغرب في القرن الثامن عشر من خلال دراسة البوذية وانتشارها. في عام 1927 تم نشر ترجمة إنجليزية من طرف كارل يونغ لكتاب الموت التبتي، مما زاد من اهتمام وممارسة التأمل في البلدان الناطقة باللغة الإنجليزية بشكل كبير. قبل ذلك ببضع سنين كتب الشاعر والروائي الألماني هيرمس هيس الكتاب الشهير سيدارتا، وهو قصة الرجل الروحية لاكتشاف الذات اقتباساً من قصة بوذا. تبع ذلك حركة الفيباسانا أو ما يعرف بالتأمل التحليلي التي بدأت في بورما خلال الخمسينيات من القرن الماضي، وتم نشر دارما بامس في عام 1958، مما جذب الانتباه إلى التأمل أكثر. كما يعتبر رامانا ماهاريشي في الهند أحد أعظم الحكماء في الهند التقليدية، والذي كان من أكبر ممارسي التأمل في الهند، حيث تتركز تعاليمه على مفهوم الذات والسؤال من أنا. وبحلول منتصف القرن العشرين كان التأمل واسع الانتشار في جميع أنحاء الغرب، حيث بدأ الأساتذة والباحثون في دراسة الآثار والفوائد الكبيرة التي تنجم عن ممارسة التأمل. ويعتبر الدكتور هربرت بنسون هو أحد رواد هذه الدراسات التي أجريت من خلال بحثه في جامعة هارفارد. كان من أول الأطباء الغربيين الذين أدخلوا الروحانية في الطب، وأصبح بنسون أستاذ العقل والجسم في كلية الطب بجامعة هارفارد. في عام 1970 تأسس برنامج الحد من الإجهاد القائم على اليقظة MBSR في الولايات المتحدة الأمريكية Mindfulness Based Stress Reduction، الذي ابتكره الدكتور جون كابال-زين، وهو أستاذ في الطب في كلية الطب بجامعة ماساتشوستس، حيث يعتمد البرنامج على الجمع بين ممارسة التأمل الواعي أو اليوغا وأخذ دروس في إدارة الغضب. ويعتبر المعلم الروحاني باغوان أوشو من مواليد 1931 أكثر من نشر التأملات بأنواعها، وخاصة التأمل الحركي، حيث أنشأ العديد من مراكز التأمل في الهند في السنوات ما بين 1960 و 1980، إلى أن انتقل إلى أمريكا سنة 1981 وأنشأ المدينة الفاضلة التي سماها راجنيش بورام لنشر تعاليمه وتأملاته. كما تتحدث كل كتبه عن مختلف أنواع التأملات.
أما في الآونة الأخيرة فقد افتتح الأمريكي من أصل هندي ديباك تشوبرا مركز تشوبرا للرفاهية لممارسة مختلف التأملات. واليوم يعتبر دكتور ديباك تشوبرا كواحد من أساتذة الفلسفة الشرقية في العالم الغربي. منذ افتتح مركزه سنة 1996 ازدادت شعبية التأمل في الغرب، وسترى اليوم العديد من ممارسات التأمل والاقتباسات الملهمة لتشوبرا في جميع أنحاء العالم. كما كتب دكتور ديباك تشوبرا أكثر من 80 كتابا حول موضوع التأمل والفلسفة الشرقية، 21 منها كانت الأكثر مبيعا في نيويورك تايمز، وأشهرها القوانين السبعة للنجاح الروحي. كما أسس مايكل سينجر المعلم الروحاني صاحب كتابي الروح المتحررة وتجربة التسليم الأكثر مبيعا في العالم مركزا لممارسة التأمل واليوغا اسمه معبد الكون سنة 1975. كما تعتبر الكاتبة والعالمة النفسانية باربارا دي أنجلس المؤسس والمدير التنفيذي لمركز لوس أنجلس للنمو الشخصي، والذي يعنى بالتعليم الروحاني والتأمل. كما قام البروفيسور ريتشارد دافنسون من جامعة ويسكونسن ماديسون بالولايات المتحدة الأمريكية بدراسة التأمل علمياً وتأثيراته الفعلية على الجسم والخلايا. أما في فرنسا فيعتبر الطبيب النفسي الدكتور كريستوف أندري الذي اشتهر بمؤلفاته الكثيرة حول التأمل أول طبيب أدخل التأمل إلى المستشفى الفرنسي سانت آن. فمنذ عام 2004 يستخدم مركز الصحة النفسية التأمل لمساعدة المرضى الذين يعانون من الاكتئاب المزمن واضطرابات القلق، ويستخدم التأمل نهجاً مكملاً لباقي العلاجات. من أشهر كتب الدكتور كريستوف أندري لا في انتيريور الحياة الداخلية. أما في العالم العربي أيضاً انتشر تعليم التأمل على نطاق واسع، حيث اعتمدت تعليمه مختلف أكاديميات التطوير الذاتي. اليوم أصبحت ممارسة التأمل ممارسة يومية ولايف ستايل للعديد من الأشخاص في العالم بسبب الميديا كاليوتيوب وتطبيقات البلاي ستور، حيث تجد مختلف أنواع التأمل جاهزة للمتابعة والتطبيق على الإنترنت. إلى هنا ينتهي لقائي بكم، ألقاكم في الحلقة المقبلة للمزيد من المعلومات والأسرار عن التأمل. كانت معكم الدكتورة خضرة سليمان في برنامج ألف باء تأمل.